وجه رسالة إلى الأخ علي كولو في مساعدته عندنا في جبل الأكراد، لا زالت في الخيام المنكوب جبل الأكراد المنكوب. وطالب الصورة توصل الأخ البرزاني، مسعود برزاني، مساعدته عندنا في جبل الأكراد الكرد. ان شاء الله صوتكم يصل يا ابن العم. هدول الخيم، هدول الخيم لاهلنا من جبل الاكراد يعني؟ كله جبل الأكراد. طب الخدمات، في خدمات بهالخيم ولا ما في خدمات؟ ما في. مية الشرب شو وضعها؟ مشترى. تشتروها؟ ايه. ما هلا في هون بنايات، في مدارس ولا لا؟ ولا هدول اللي جنبهم خيم؟ لانه الصور مو واضحة كثير. هاي مدرسة. الاولاد بيروحوا على المدارس ولا لا؟ هلا ما في. هلا هلا حاليا ما في. سكرت. سكرت المدارس، بس قبل كانوا يروحوا يعني الاولاد اللي بالخيم. يروحوا في وين، ايه كله يروح. كثير منيح. طب المعيشة كيف بهالمخيمات؟ يعني في منظمات تساعدكم ولا ما في منظمات؟ سيء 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 سيء، ما في خدمات نهائيا. ما في خدمات نهائيا. صفر. اها. المساعدات، ما في مساعدات. اذا نداءك لمين؟ لانه انا بس انه عن طريق ال social media. الاخ مسعود برزاني في الكرد يساعد اهلنا في الكرد، مؤسسة البرزاني. حاليا هالمخيم وين موجود؟ خربة الجوز. خربة الجوز في ريف ادلب؟ ريف ادلب. هاي ضيعة خربة الجوز، خربة الجوز في ريف ادلب. ايوه. انتو هنيك. نحن. ان شاء الله صوتكم يصل. طيب ابن العم، ان شاء الله الصوت يصل باذن الله. ان شاء الله. ان شاء الله، وتضلوا بخير والله يحميكم. الله يسلمك. يلا بخاطرك.